الدور الوجداني شجره الاركان والجهاد السوس في المغرب وفي العالم ياك. ومن خلال هذا دعا الاستاذ الى انها تكون منطقه مفتوحه، منطقه انسانيه مفتوحه، مجال انساني مفتوح عالمي جهاد السوس. اذا القصيده صاحبه الرداء الازرق. بلون التراب تقف شامخة ترفض التباهي في نكران، يحميها صورها العالي العتيق، يلفها بأشكال الفخر والعرفان، تشابكت حولها خيوط النسيان، صامتة تنظر في نكران، حثيثة خطى تحضن تاريخي، تراثية المأكل والملبس في عنفواني، زهدت في كل وسام واعتراف، يكفيها وسام التاريخ والأركان، ملهمة الجمال والعطاء، أيقونة الحب لكل إنسان، برائحة أمنا الأرض وكل أصيل، تبدع في التراث في كل الفنون، شرقية السحر غربية الدلال، أمازيغية الاسم والعنوان، إفريقية العشق والتاريخ، تجتمع عندها أصول الإنسان، تقف شامخة ترقب كل غرور، كمحارب قاوم في تفاني، ليس يبغي تيجان ملوكي ولا أموال بلقيس ولا سليمان، كشمعة تحترق لتنير دروبي، تلفني بالدفء والسلوان، لست غريبة فيها رغم غربتي، برائحة التراب تدفئني، تلتقي في سمائها الأقمار، تقف عندها كل الأكوان، قهرت المستعمر الغاشم، أذاقته من الصمود كل ألوان، يحميها التبخال في شموخي، تشد أزرها بأعجوبة الأرجان، صاحبة الرداء الأزرق والحذاء الجلدي الفاني، تعشق الطبيعة في الجمال، تعبق برائحة الأقحوان، مخضبة اليدين بالحناء، عطرها من المسك والريحان، تحفة من الفضة والنحاس، لبست من البساطة أبهى تيجان، أتعرفون لمن كل هذا الجمال؟ إنه لتلك التي احتضنتني، هيأت لي جو السكينة، أقبلت علي وضمت مسكني، جارة مراكش الحمراء توأمها وظلها الحاني، قلب سوس وعقلها النابض، تلك العاشقة السكون، مدينة الشمس والتراب، رودانة التاريخ والفنون.